رواية اللص والكلاب، حين نعرفوا القصة نفهموها نضبطوا الفصول ديالها، لأن هادشي مهم هذا باش نقدروا أننا نخدموا على امتحان في رواية اللص والكلاب. إذا مرحبا بكم. إذن سلام. نذكر بالحصة غادي نتطرقوا فيها، نبداو القصة، نعرفوا شنو هي رواية اللص والكلاب. كاين ناس ما قادش أنه يقرأ، ما قادش أنه، مهم علينا يحاول أنه يشوف هاد الفيديو هذا، غيفهم القصة ويعرف الفصول شنو كاين فيها وغيضبطهم إن شاء الله في النهاية ديال هاد المباشر. إذا نبداو على بركة الله. اللي مستعد يكتب راه مستعد. لا إلا مستعدين نبداو على بركة الله. إذا غادي نبداو بالرواية. مستعدين. فوالا مستعدين مزيان. إذا غادي نبداو على بركة الله. ركزوا معايا مزيان صافي. غنبدا لكم القصة بشوية وسيروا معايا دقة صافي. متفقين؟ مزيان. غادي نبداو. اول شيء غنهضر لكم عليها، غادي نبداو القصه، غادي نعاود لكم دابا غير لي زيات ولا تصنت حط التليفون وتصنت لي تخرج من هذا اللايف فاهم القصه، فاهمها زعما القصه ديال لص والكلاب ما تحتاج حتى شي حاجه. غنبدا لكم اول شخصيه اللي هي رؤوف، اللي هو سعيد مهران. سعيد مهران كان بواب ديال العماره ديال الطلبه، حيت كان الاب ديالو بواب ومات الاب ديالو ولا هو بلاصتو. مزيان متفقين. ها هو الشخصيه الاولى سعيد مهران. كان كيعرف في ذاك العماره ديال الطلبه، كان كيعرف شكون؟ كان كيعرف رؤوف علوان. هذا رؤوف علوان كان طالب، فهذا رؤوف علوان هو اللي كان كيغرس فيه المبادئ ديال اللصوصيه. كان كيقول له بان اللصوصيه شيء مشروع صافي. يعني بالدارجه، الا بغيت نقولها لكم بالدارجه، هو انه تيقول لك راه من حقك انك تسرق الناس الاغنياء، فهذاك راه حق مشروع بحال الفلوس ديالنا هذوك. فبالتالي عطاه ما فوالا قيم اشتراكيه الى اخره صافي. كان كيغرس فيه هذه القيم هذه ديال الاشتراكيه. احنا عرفنا الشخصيه الثانيه هو رؤوف علوان. مزيان راكم غاديين معايا. قلنا سعيد مهران هو البطل ديال القصه اصلا، الله اكبر كبيره. وعندنا رؤوف علوان اللي غرس فيه المبادئ وخلاه انه يعني يولي، يعني يغرس فيه المبادئ انه يولي لص الى اخره. فموراها غنزيدوا واحد الشخصيه اللي هي نبويه. شكون هي نبويه؟ هي الزوجه ديالو، غيعرفها. فوالا نبويه اللي هي الزوجه ديالو، غادي يعرفها وغادي يبغيها وغيتزوج بها بطبيعه الحال، ولا هي غتشاركو حتى هي اللصوصيه صافي. نسينا بقانا واحد باش يعني نكونوا يعني البدايه ديال القصه، اللي هو عليش. عليش هو الصديق والخدام ديال سعيد مهران صافي. بانت الامور. عقلتوا على هاد الثلاثه. فوالا كانت خدامه عند واحد الست تركيه. فوالا نبويه. مهمه علينا. شنو غادي يوقع هنا؟ غتوقع واحد النقطه اللي غتغير المجرى ديال هذا الحدث. هو انه عليش ونبويه غادي يمشيو بسعيد مهران. بمعنى غيمشيو وغيهزو التليفون، السلام راه كيسرق واحد الفيلا، وغيجيو البوليس وغادي يشدوه. وهنايا غادي يدخل سعيد مهران للسجن
وغادي يقضي فيه 4 سنوات، يعني 4 سنين غيدوز في السجن صافي. وغيكون خلى معاها بطبيعة الحال، دار معاها بنت سميتها سناء وغيخليها صغيرة، وغيدخل السجن يدوز فيه 4 سنوات، وغيكون الخدمة ديالو في السجن هو خياط. مزيان حد الآن اتضحت الرؤية. هنايا غادي نبداو اول فصل، هنايا كيتبدا اول فصل. هاد المعلومات اللي عطيتها لكم غير باش تعرفوا شنو واقع. هنا غيبدا اول فصل، فهنايا خصكم تشدوا الفصول وتضبطوها. انا بطبيعه الحال عندي الفصول ملخصين. غادي نبداو الفصل الاولاني. فوالا عندنا الفصل الاولاني يعرض الفصل الاول لحظه خروج سعيد مهران من السجن. صافي، خرج سعيد مهران من السجن. في نظركم مين غيخرج من السجن؟ فين غيمشي؟ فين غادي يمشي؟ غادي يمشي للبيت ديالو، هو البيت اللي داهلو عليش. بطبيعه الحال عليش راه ولا بلاصتو من دخلوه للسجن كذا، ولا هو كما كنقولوا اللي شاد داك الامور بلاصتو. راه دالو الاملاك ديالو، دالو الزوجه ديالو، دالو البنت ديالو، دالو الامور كامله. فبالتالي غيحاول انه يمشي للبيت ديالو. فركزوا معايا مزيان في الفصل الاولاني، حنا كنقراو الفصل وفي نفس الوقت غنعطيكم شنو وقع. لحظة خروج سعيد مهران من السجن بعد قضائه 4 سنوات غدرا، توجه إلى بيته القديم، حيث سيلتقي بابنته سناء التي سترفضه لأنها لم تتعرف عليه. يمشى للبيت ديالو، يعني البيت ديالو، يعني المنزل ديالو، مشى طلب منه انه يرجع له الاملاك ديالو الى اخره. كاين واحد المشكل، شنو هو مشى في البنت ديالو ما تعرفتش عليه، بالعكس فبقى فيه الحال. البنت ديالو لا وكذا بدات تغوت، فبالتالي ما عرفاتوش. هذا خلى فيه واحد الحرقه في النفسيه ديالو، هو ان الابنه ديالو سناء علاش ما عرفاتوش؟ لانه خلاها صغيره، يلا عندها دابا 4 سنين، فكان خلاها باقا صغيره، فما كانتش كتعرفو، فما بطبيعه الحال ما عرفاتوش. فهنايا هذه هي النقطه الاولانيه، لم تتعرف عليه، ورفض عليش أن يعيد له ما كان يملكه قبل أن يدخل إلى السجن، ولم يأخذ معه إلا كتب قليلة. قال له ما غنعطيك حتى شي حاجة، وعطاه غير كتب قليلة. صافي، يعني مشات له الأملاك ديالو، مشات له الزوجة ديالو، مشات له البنت ديالو، مشات له كلشي. ولم يأخذ معه إلا كتب قليلة، وغادر بيته القديم متجرعا، يعني متكبدا آلام الخيانة والوحدة. هذا هو الفصل الأولاني بكل سهولة. خرج سعيد مهران من السجن، مشى للبيت ديالو القديم، بغى يرجع زعما الممتلكات ديالو الى اخره. البنت ديالو لقاها ما عرفاتوش. علاش؟ قالو سير للمحكمه، كنعطيك حتى شي حاجه، عطاه غير شي كتوبه، فهمتيني، وخرج. هذا هو الفصل الاولاني بكل سهوله وبكل بساطه. هنايا غادي ندوزو للفصل الثاني. شنو غادي يوقع في الفصل الثاني؟ في نظرك فين غيمشي؟ شكون فين عاد غيمشي؟ هنايا سعيد مهران فين غيمشي؟ معلم الشيخ الجنيدي. غيمشي عند الشيخ الجنيدي. هذه شخصيه جديده استاذ، ما قلتيلناش شكون هو هذا الشيخ الجنيدي. هذا الشيخ الجنيدي هو البيت ديالو خصو الصلاه والذكر، يعني شيخ متدين. صافي، فكان كيمشي ملي كان صغير سعيد مهران مع باه، كان كيمشي عند هذا الشيخ الجنيدي كيعطيهم يعني كيقولوا الذكر، الصلوات الى اخره. فغيمشي عند الشيخ الجنيدي وغيقضي عنده اول ليله، عنده غيبات عنده. صافي، نقرا. لم يكن لسعيد ملجأ سوى مقام الشيخ علي الجنيدي، يعني غيمشي للبيت ديال الشيخ الجنيدي، البيت القديم المتواضع الذي لم يتغير، مأوى للذاكرين والمصلين، يعني كالمأوى للذاكرين والمصلين. وهناك قضى ليلته الأولى في حديث صوفي مع الشيخ الجنيدي، اللي كان كيتشكى ليه سعيد مهران وكيعاود له على الاخر ديالو. وكانت شنو هو الجواب ديال الشيخ الجنيدي؟ كلام حكيم، كيقدم له النصيحه. صافي، وكانت من النصيحه ضروره نسيان الماضي والتخلص من دوافع الانتقام. هذه كانت النصيحه ديال الشيخ الجنيدي. هذا هو الفصل الثاني. الفصل الثاني بخلاصه هو انه مشى، بطبيعه الحال راه كاين، قال له توضا خذ.
نوريكم كاع داك لابارتي شنو نيت باش نستافدو. نعطيكم شنو قال له. نعطيكم ها قال له خذ مصحفا وقرأ. وي غادرت السجن اليوم ولم أتوضأ، توضأ وقرأ. كي قال له توضأ إلى آخره. مقتطف من الحديث اللي دار بيناتهم. ما حنا اللي كيهمنا هو أننا نبقاو غاديين في أطوار الرواية ونفهمو مزيان. الفصل الثاني فهمناه غاديين مزيان، ما كاينش غرام ديال المشكل. ندوزو للفصل الثالث. واش غيبقى عند الشيخ الجنيدي؟ لا، هنا عند من غيمشي في الفصل الثالث. شو الشخصيه اللي غتدخل دابا؟ رؤوف علوان. غيمشي لعند اللي غرس فيه المبادئ ديال الاشتراكيه والمبادئ ديال انه يمكن له يسرق الى اخره. فطبيعه الحال غيمشي عرفوا بانه ولا محرر في جريده الزهراء. غيمشي لجريده الزهراء وما غيلقاهش، وغيمشي للبيت الفيلا ديال رؤوف علوان وغادي يتسناه، وغادي يتلقى رؤوف علوان وغادي يرحب به بطبيعه الحال، وغيدخلو الفيلا وغادي يعني يحضر له الماكله الى اخره. وتما غدور بيناتهم واحد الحديث. تما طلب سعيد مهران من رؤوف علوان انه يخدمه، لكنه رفض. علاش؟ اللي ما عندوش عندك المؤهلات باش يخدم تما. وفي نفس الوقت في الحديث اللي دار بيناتهم كان كيلمح يعني سعيد مهران اللصوصيه الى اخره. تما خلى ان رؤوف علوان يتقلق. فردوا معايا البال شنو وقع. اتجه سعيد صوب صديق الطفولة الصحفي رؤوف علوان، حيث انتظره قرب البيت بعدما فشل في مقابلته بمقال الجريدة الزهراء. يعني مشى للجريدة الزهراء وما لقاش، ومشى للبيت ديالو كيتسناه. وانطلق وتبادل ذكريات الماضي على مائدة الطعام. وطلب سعيد بن مهران العمل عنده لكنه رفض. وانزعاج رؤوف من تلميحات سعيد التي تنتقد ما عليه من جاه ومكانة الجماعية. يعني كيشوف التلميحات اللي ليه كتنتقد مع المكانة اللي واش انت وليتي لاباس عليك وكذا. واحد كيهضر لك يعني اللصوصية ما يمكنش. فانتهى لقاءهما بتأكيد رؤوف على أنه أول وآخر لقاء مع سعيد. يعني سال الهضرة ديالهم، قالوا بأنه هذا آخر لقاء بيناتنا. وعطاه ورقتين من فئة 5 جنيهات. عطاه 2 وراق من فئة 5 جنيهات. قال له الباب الحباب. متفقين؟ هنايا غيخرج سعيد مهران. هذا هو الفصل الثالث شنو وقع فيه. مشى عند سعيد مهران، رفضو، قال له هذا اخر مره بيني وبينك الى اخره. وعطاه واحد 2 وراق ديال 5 الجنيهات. صافي، عطاه 2 ورقات من فئه 5 الجنيهات. مزيان. في نظركم شنو غادي يدير هنايا سعيد مهران؟ مزيان. غادي يفكر في الانتقام. هنا خرج سعيد مهران وتفكر شريط الخيانه هو انه خانته نبويه، خانه عليش. وهاد رؤوف علوان اللي كيتنكر، يعني شوف كيفاش كان كيفاش كان وكيفاش ولا. فبالتالي غيسرق، غيبدا به هو الاولاني. غيحاول انه يبدا يسرق رؤوف علوان هو الاولاني. ففي الفصل الرابع شوف شنو غيطرا. استرجاع سعيد مهران شريط الخيانة التي تلقاها من أقرب الناس إليه عليش السدرات، الذي بلغ عنه الشرطة للتخلص من الانفراد بغنيمة الزوجة والمال ونبوية الزوجة التي خانته بتواطؤها مع عليش. ثم رؤوف علوان الانتهازي الذي زرع فيه مبادئ التمرد وتنكر هو لها. فكان ذلك دافعا قويا لاتخاذ قرار الانتقام والبداية برؤوف في أقرب فرصة مناسبة. إلا أن رؤوف كان يتوقع عودته. هنا يا رؤوف علوان كان كما كيقولوا ذاك المثل بالدارجة، اللي في راس الجمل في راس الجمالة. وانت بغيتي نتايا تسرق واحد السيد اللي علمك اصلا السرقه. فكان عارفو كيفاش كيفكر وعارفو كيفاش كيخمم. فلقاه كيتسناه في الفيلا بطبيعه الحال، وحصلو وكان بغى يبلغ به الشرطه وهدوه بطبيعه الحال. ف في الاخر طلقوا وحيد له داك الجهات اللي كان عطاه.
صافي. ف إلا أن رؤوف كان يتوقع عودته ونصب له كمينًا أوقع به ليطرده من البيت خائبًا واسترجع منه الجنيهات. ورجع منه داك الجنيهات. هنايا سعيد مهران غيتوجه لواحد المكان جديد عاوتاني. فين غيمشي؟ غيمشي للمقهى ديال طرازان. غتقولي ما هي؟ انت استاذ دخلتي لنا حاجه جديده. شنو هي هاد المقهى ديال طرازان؟ مقهى طرازان الصديق ديالو صافي عنده واحد المقهى. غيمشي للمقهى ديال طرازان فين؟ في الفصل الخامس. دابا ركز معايا مزيان. دابا في الفصل الخامس هانتوما باش نبداو بشويه بشويه. في الفصل الاول خرج من السجن، الفصل الثاني مشى عند الشيخ الجنيدي، الفصل الثالث مشى عند رؤوف علوان صافي. الفصل الرابع رجع باش يسرق الفيلا ديال رؤوف علوان. الفصل الخامس غيمشي لعند المعلم طرازان اللي عنده قهوه. غيمشي عند المعلم طرازان وغيطلب منه سؤال. شنو غيطلب من المعلم طرازان؟ ماشي طرازان د الغابه، طرازان د المعلم طرازان صاحبو. شنو غيطلب من المعلم طرازان؟ المسدس. مزيان ليلى. طلب منه المسدس صافي. قال له شحال حسبتي عليا داك المسدس؟ قال له وايلي ما بيناتناش، راه انت ديالنا وحنا ديالك الى اخره. المهم بالدارجه هكا ميره طريقه واحده اخرى صافي. عطاه كادو، قال له هديه على حسابي هذه. عطاه المسدس. ولكن في المقهى غيتلقى واحد السيده. شكون هي؟ شكون السيده اللي غيتلقى؟ الناس اللي عارفين. نور. مزيان تثقف نفسك، راك مثقف نيت. نور. غيتلقى بنور. من هي نور؟ نور الصديقه ديالو ايامات العزوبيه صافي. هي عاهره بطبيعه الحال، يعني الدور ديالها في الروايه. فغادي يتلاقاها، وهنايا وين غيتلاقاها الى اخره. المهم كانت كتبغيه فوالا، كانت تحبه الى اخره. هنا قالت له راه كاين واحد الزبون. هنا غيبداو الخدمه. شو غيقول لها؟ غيقول لها هو انك تستدرجي داك الزبون، دير واحد البلاصه فلانيه، وانا نجي لداك البلاصه وغنددكم بالسلاح وغادي نسرق السياره. هادشي اللي كتفقوا صافي. اتفقوا بيناتهم. نقرا لكم الفصل الخامس باش يتوضح الرؤيه. بعد ان طرده رؤوف علوان، توجه سعيد إلى مقهى المعلم طرازان وطلب منه مسدسا، ثم التقى فجأة بنور عاهرة كانت تعرفه قبل زواجه من نبوي منذ سنوات، وسرعان ما بدأ يخطط معها لسرقة سيارة وأموال أحد زبائنها من الأغنياء، وهو ابن صاحب مصنع حلوى معروف. فأخبرها بالمكان الذي يجب أن تقود إليه الضحية. صافي مزيان غادي معايا. مزيان. شنو غادي يوقع في نظركم في الفصل 6؟ شنو غيوقع في الفصل 6؟ مزيان. في الفصل 6 داك اللي غادي يوقع، غادي تمشي لذاك المكان، غادي يتلقاهم سعيد مهران وغيهددهم بالسلاح. بطبيعه الحال ولات راسها هي متفاجئه، خدا السياره وقال لها بلغي الشرطه بمواصفات، يعني ما تعطيوش المواصفات ديالي بالضبط، باش هكا ما يعتبرهاش بانها متورطه معاه بطبيعه الحال. وهذا الشيء اللي وقع في الفصل 6 اللي هو السطو على سياره زابو النور. مزيان. هنايا غيوقع واحد الحدث مهم، غندوزو اول حدث مهم بعدا، هو الفصل 7. شنو غيوقع في الفصل 7؟ شنو غيوقع في الفصل 7؟ الجريمة. صحيح مزيان تباركم. غادي معايا، غادي ندوزو للفصل 7. الجريمة الأولى. بدأ سعيد سلسلة انتقامه ممن كانوا سببا في دخوله السجن وافتراقه مع ابنته سناء، حيث سار عبر الشارع ديال الصرافي إلى منزله القديم ليلا، فدق جرس الباب وتربى. فوالا نحاولوا أن نكملوا في الفصل 7. قلت لكم فبدا الجسم مطابقا لمواصفات عليش رغم الظلمة. في الظلمة فأطلق سعيد النار وهرب،
معتقدا منه أنه قتل عليش، فهرب بالسيارة وتركها في. بالنسبة للفصل السابع، هنايا سعيد مهران غادي يتوجه للبيت بطبيعة الحال اللي ساكن فيه عليش، وغادي يدق في الباب. مجرد أنه يبان له الخيال، اعتقد بأن ذاك الخيال العليش، فغادي يعني يطلق الرصاص وغادي يلود بالفرار بطبيعة الحال، وغيتوجه لمن البيت ديال الشيخ الجنيدي. مزيان، هادشي اللي وقع في الفصل 7. يعني كان كيعتقد بأنه راه قتل عليش. مزيان. في الفصل 8 غيكتشف بأنه خطأ، ما قتلش عليش، لكن قتل واحد الشخص بريء بطبيعة الحال اللي سميتو شعبان حسين. نقراو الفصل 8. لجوء سعيد مهران إلى بيت علي الجنيدي، وقد شعر بالعياء واستسلم لنوم عميق امتد حتى العصر، يعني نعس حتى العصر، فاستيقظ على حلم مزعج يتداخل فيه الواقع بالخيال، وعن طريق الجريدة عرف أنه لم يقتل الشخص الذي يريده أن يموت، بل قام بقتل شخص بريء يدعى شعبان حسين. فكان خبر فشل محاولته مخيبا وبداية المصاعب والمتاعب، فهرب سعيد إلى الجبل تفاديا لمطاردة الشرطة. فهادشي اللي وقع في الفصل 8 هو أنه اكتشف بأنه كاع ما قتل شعبان كاع ما قتل عليش، قتل شعبان حسين بالخطأ وهرب للجبل. ولكن غير الخطة ديالو في الفصل 9. تأزم حياة سعيد مهران مما جعله يقوم بتغيير خطة عمله بالتوجه إلى نور. يعني في الفصل 9 غادي يتوجه للبيت ديال نور، صافي. يقوم بتغيير خطة عمله بالتوجه إلى نور، وقد استحسن مكان إقامتها المناسب لاختفائه. يعني عجبو الحال في البيت ديال نور. في الفصل 9 مشى عند البيت ديال نور، وطبيعة الحال حتى هي عجبها سميتو عجبها الحال أنه جا عندها سميتو سعيد مهران، صافي. بالنسبة للفصل 10، دابا باش نكونوا متفقين، في الفصل 9 كنهضروا على أنه مشى تخبى عند نور، صافي. غاديين معايا نعاودوا من 1 حتى 9 باش نشوفكم واش غاديين معايا في هذا المباشر ولا لا. من 1 حتى 9 عندنا الواحد الفصل الاولاني، يعني خروج سعيد مهران من السجن وتوجه للبيت بطبيعه الحال، وبغى يطلب الاملاك ديالو ولكن ما عطاهش عليش، وما عرفتوش البنت ديالو. الفصل الثاني غيتوجه لعند الشيخ الجنيدي وغيقضي عنده اول ليله. عندك الفصل الثالث غيتوجه عند رؤوف علوان، واللي بطبيعه الحال غيعطيه جنيهات وغيخليه، غيقولوا صافي سير بحالك. في الفصل الرابع غيرجع يسرق الفيلا رؤوف علوان، ولكن غيحصلوا رؤوف علوان لحقاش هو عارفو، فبالتالي غيحيد له داك الجنيهات ويجري عليه. الفصل الخامس غيمشي عند المعلم طرزان وغياخذ من المسدس وغيتلاقى بنور، وغادي يخططوا باش انهم يسرقوا السياره ديال الزبون ديالها. الفصل السادس داكشي اللي غادي يكون هو انهم غادي يسرقوا الزبون ديال نور. الفصل السابع هو انه كلشي عنده السياره، عنده المسدس، فبالتالي غادي يمشي باش يقتل عليش، لكنه اخطا الهدف فقتل بدل ذلك شعبان حسين، وهرب بطبيعه الحال وخلص السياره في الشارع العام. في الفصل الثامن غيكتشف بان الجريمه خطا في الجريمه وقتل شعبان حسين بالخطا، وغادي يهرب يعني هرب، وبطبيعه الحال في الاخر غادي يرجع لعند في الفصل 9. يعني في الفصل 9 غيبات غيمشي عند نور وعجبو الحال انه جلس عندها وهي كذلك. في الفصل 10 هنايا غيكون جالس نور، كتمشي تخدم بطبيعه الحال الخدمه ديالها، هو جالس فغادي تفكر الذكريات ديال الخيانه اللي خانته عليش ونبوي، اللي خانوا عليش ونبويه. ومين غادي ترجع نور بطبيعه الحال غترجع وغتعطيه الجرائد، المأكل، السيجاره الى اخره. وبطبيعه الحال غادي فوالا فوالا استرجاع شريط الخيانه. نقرا لكم هذا الفصل هذا ديال استرجاع شريط الخيانه. الفصل 10. أبان سعيد في هذا الفصل بارتياحه عند نور وبإقامته الجديدة عندها، وكان خروج نور وبقائه وحيدا في البيت فرصة لاسترجاع ذكريات
تعرفه على نبوية وزواجهما الذي أثمر البنت سناء، ثم التوقف عند غدر عليش وخيانته نبوية ليعود إلى واقعه مع نور التي جاءت بالطعام. يعني كان جالس كيتفكر ذكريات ديال الخيانة اللي خانتو نبوية وعليش، وغادي رجع نور وعندها الطعام والجرائد، والتي لا زالت مهتمة بتفاصيل جريمة سعيد بطبيعة الحال ذاك الجرائد. وهنا كنلقاو بأن رؤوف علوان كيكتب عليه في الجرائد بطبيعة الحال. فطلب سعيد من نور شراء قماش يناسب بدلة الضابط لإعداد خطة انتقامية جديدة. يعني الحاجة اللي بغيتكم تعقلوا عليها في الفصل العاشر هو أنه كان في البيت ديال نور وكان كيسترجع الذكريات ديال الخيانة، ومن جات نور وعطاتو المأكل إلى آخره طلب منها أنها تجيب له البدلة، يعني القماش باش يخيط البدلة ديال الضابط. في الفصل 11 نفس القضية، غيسترجع ذكريات، ولكن هذه المرة ماشي ذكريات الخيانة، غادي يسترجع ذكريات الطفولة اللي قضاها مع الشيخ الجنيدي ومع بالضبط مع رؤوف علوان اللي كنعلمو إلى آخره. ولكن غترجع نور منهكة من الضرب لأنه أحد الزبائن كان ضربها، فحاول أنه يطلع المعنويات ديالها وبطبيعة الحال يكون سند ليها. هذا في الفصل 11. في الفصل 12 شنو غيوقع؟ في الفصل 12 اكتمال بدلة الضابط، يعني صافي كمل البدلة ديال الضابط خيطها، مما زاد تخوف نور من ضياع سعيد مرة أخرى، خاصة وأن الصحافة لا زالت منشغلة بجريمته الأولى والشرطة تشدد الخناق عليه. لكن المعلم طرزان يؤكد مخاوف نور ويحذر من العودة إلى المقهى. تا في الفصل 12 قال له ما تعاودش ترجع للمقهى، راه كاين المخبرين هنا إلى آخره، فالشرطة منتشرة في كل مكان. عندنا الفصل 13 مهم، هذا الفصل هذا علاش؟ لأنه فصل قبل الجريمة الثانية. في الفصل 13 غيتوجه سعيد مهران لمقهى المعلم طرزان، هنا غيقول له المعلم طرزان راه الاتباع ديال عليش راه كاين هنا، يعني غيلقاه بان المعلم بياضه كاين تما، هو من الاتباع ديال عليش. علاش؟ غادي يعرف من داك الاتباع ديال عليش فين كاين عليش، داكشي علاش باغي يمشي يشوف هاد المعلم بياضه، فغادي يشنق على المعلم بياضه من الاخر. ف باش تبقى لكم هاد القضيه في دماغكم، ما نوريكم الصوره فين شنق عليه، هي هذه شتوها كتبان لكم. شنو قال له هنا؟ نقول لكم بالطريقه المغربيه بالدارجه، غادي تقر فين كاين عليش، لا غنخلي دار عشك، والله ما عارف عليه، والله ما عارف، غتقولوا لا كذا والله ما عارف، تقولوا لا كذا والله ما عارف، في الاخر ما دام لا حق لا باطل، ما عرف حتى شي حاجه. شنو غادي يدير؟ غادي ياخذ منه 10 جنيهات صافي، ما لقى ما يدي منه، اللهم يدي منه بعدا داك 10 جنيهات صافي. هادشي اللي بقى في الفصل 13. يخرج خاوي، قال له ما عارفش، حيد له 10 الجنيهات صافي. نعاود نقرا لكم هذا الفصل هذا خلاصه بطبيعه الحال. الفصل 13 يتوجه سعيد مهران إلى مقهى المعلم طرزان فيلتقي به في الخارج ويخبره بأن أحد أتباع عليش موجود في الداخل. يترصده سعيد مهران في الطريق ليكتشف أنه المعلم بيضاء القاهر. المعلم بيضاء يقوم سعيد بضربه وتهديده بالسلاح ليكتشف أنه لا يعلم شيئا عن مصير عليش، فأخلى سبيله بعدما أخذ منه 10 جنيهات. فيقرر أن يغير وجهة الانتقام ويركز على رؤوف علوان. فبطبيعة الحال ملي ما عرفش المكان ديال عليش، هنايا غيركز الانتقام ديالو وقال شوف ونخليوك نتا عليش تلقاوك، نمشيو دابا نساليو مع علوان، رؤوف علوان هذاك كيكتب علينا في داك الجريدة، نصفيوها له هو الاول ونرجعوا لك انت بالدارجة سما. مزيان. وهادشي اللي غيدير، غيمشي في الفصل 14 غيمشي سميتو رؤوف علوان. هاد رؤوف علوان هذا غيمشي سعيد مهران غيمشي يبغي يقتل رؤوف علوان. هادشي اللي غيدير نقرا لكم ونشرح لكم ديك الساعه بالدارجه. عاد سعيد مهران الى شقه نور وارتدى البدله ديال الضابط التي خاطاها، ثم قصد فيلة رؤوف علوان لينتقم منه، فانتظر مستلقيا على العشب قرب منزل الضخم. قرب العشب جلس تا غيبان له رؤوف علوان،
وحين توقفت السيارة ونزل منها رؤوف أطلق سعيد النار. غي شاف السيارة وقفات، رؤوف علوان نزل بدا يتيري. شنو غادي يوقع هنا؟ لكن في اللحظة نفسها كانت الشرطة متواجدة وأخذت تبادله إطلاق النار، مما جعله يرتبك يطلق عشوائيا. من شافته هما كيتيري وتا هو بدا غير كيطلق عشوائيا. بعدها هرب عائدا، كانت تقاص في رجليه، عبر النهر إلى منزل نور ليجدها متخوفة من ضياعه بعد تداول خبر تعرض رؤوف لمحاولة اغتيال. فطبيعة الحال صافي غادي يرجع إلى آخره معتقدا ماذا؟ معتقدا أنه قتل رؤوف علوان. طيب الناس اللي قراو القصة شنو غيكون؟ غيكون قتل رؤوف علوان، غيكون قتلو. طبيعة الحال أكبر حول في الدنيا هو زقل الجريمة رقم 1 والجريمة رقم 2 هي هادي، قتل البواب. مزيان. عندنا فوالا برافو عليكم، ما قتلش باش غيعرفها. في الفصل 15 هو باش غنعرفوا فشل الجريمة. جاء هذا الفصل ليحمل أخبار إخفاق سعيد في قتل رؤوف وسقوط البواب ضحية جديدة لخطأ سعيد، فكانت خيبة كبيرة ولم تزده إلا إصرارا على معاودة المحاولة مهما كلفه ذلك من ثمن. صافي عرف بأنه راه خطأ. عندنا الفصل 16. هذا الفصل 16 فيه واحد الحدث مهم. شكون اللي يقول لي شنو وقع في الفصل 16؟ شنو وقع في الفصل 16؟ ابرز حدث هو انه هو كان بطبيعة الحال في المنزل ديال نور. شنو وقع؟ غياب نور. حد الآن ما عرفناش فينا هي. راه الفيلم دايرينو مشات الفرماسيان الى اخره، في الروايه ما كاينش هادشي. غابت، ما شفناها، ما شافوها، ما قالوا لنا فين مشات، واللي شافها عفا كيتصل بالرقم اللي موجود في الشاشه. المهم ما عرفناش. صافي وعقل على هذا الفصل غياب نور. غياب نور مزيان. فوالا راكم غاديين معايا مزيان. غياب نور. نقرا. غياب نور من المنزل، انتظرها طويلا لكنها لم تعد. اسمع مزيان، كاينها ما رجعتش. كانت كتجيب له الماكله كذا، اخبار ما رجعتش. لم تعد. احس بالجوع فانتظر حتى منتصف الليل وتوجه الى طرزان وتخلص من المخبرين الذين يتربصون بالمقهى. انا من غيجيب الماكله كذا غيمشي عند المعلم طرزان، ما بين يمشي. وقد حذره منهم، حذروا من المخبرين، قالوا انت كمسخوط الوالدين راه المخبرين هنا ولا مخبر هما برقاقه. فهمتيني؟ عرفتوا كيقولوا لهم بالدارجه؟ حنا عندنا واحد تيقولوا محناش ولا شي حاجه بحال هكا. المهم ما علينا. وقدم له الاكل ايضا ثم رجع الى البيت واحس بالوحده. فهمتي؟ فاحس بالوحده ولم يستيقظ الا فاحس بالوحده، يعني رجع للبيت سعيد مهران واحس بالوحده بعد غياب نور، فنام ولم يستيقظ الا على طرقات صاحب البيت تنادي على نور وتطلب الايجار. نعس حتى تيفيق طاق طاق طاق. بدا يجيك تلقاه نور ورانا الكرا رانا كذا. المهم واش غيجلس في الدار؟ لا. شو غادي يدير؟ غيهرب، لانه راه دخلات ولقاتو راه يمكنش. فبالتالي غيهرب. هي اللي غادي ندوزو حنايا للفصل 17. غادر سعيد مهران شقة نور خصوصا بعد أن جاءت صاحبة المنزل لتطلب ثمن الكراء، وأخذت تطرق الباب مرارا وتكرارا،
وفي طريقه إلى مقام الشيخ علي الجنيدي تذكر أنه نسي ماذا؟ شنو نسى؟ شنو نسى سعيد مهران؟ شنو نسى هاد الزوبي؟ البدلة، الرضا، البدلة. نسى البدلة اللي دار بها الجريمة. اخي دابا البدلة غيجي القوا تما غيلصقوها في نور وكذا والصداع. نسى البدلة التي كان يستعملها للتمويه. وفي المقام تحدث مع الشيخ، مشى للشيخ الجنيدي بطبيعة الحال وتحدثوا بيناتهم وهضروا بيناتهم، حيث بين له الشيخ أنه أعمى برغبة الانتقام ثم نام متعبا. أنا هذه ما كتفهمنيش، هو بنادم قاتل ويعاود قاتل وكينعس بخير. المهم ما علينا، ندوزو الفصل 18. استيقاظ سعيد من نوم عميق وذهابه لبيت نور. من فاق غيمشي للبيت ديال نور، بغى يرجع للبيدله صافي. وهنايا غيشوف الخال يعني لقى البيت يعني فيه يعني الضوء كذا، غيحسب له شنو غيحسب له شنو غيحسب له شنو غيحسب له شنو غيحسب له الشرفه. دار تسكنات ديك خليها ياض. دابا قلنا شنو غيحسب له. الرضا فدوى. غيحسب له بان نور رجعات. داكشي علاش غيقول لها ديك الساعه غادا يعترف بالحب ديالو ليها وعاد كدا وفرح، ولكن ماشي نور اللي رجعات. نور حد الان شنو مازال ما عرفناهش، واللي عرف يقول فما عرفناش. ف غيلقاها بان الدار تسكنات من جديد وغيعلق يهرب. نقرا لكم. استيقاظ سعيد من نوم عميق وذهابه لبيت نور ثم فشله في استعادة البدلة بعد أن وجد سكانا جدد وعودته لبيت الشيخ وفراره إلى الطريق الجبل ومحاصرته في المقبرة من طرف الشرطة، حيث كانت نهايته بعد مقاومة يائسة واستسلم بلا مبالاة. صافي حاصروا تما البوليس والكلاب كذا واستسلم بدون مبالاة. شو معنى مستسلم بدون مبالاة؟ ما عرفناهش. واش تقتل، واش يستسلم، واش تلاح راسو للرصاص، ما معروفش. الفيلم راه دايرين تقتل، ولكن الرواية راه اخر حاجة استسلم بدون مبالاة. عندك شي واحد يمشي يغلط يقول لي تقتل. اخر شوفوا في الرواية اخر جملة ولا أخيرا لم يجد بدلا من الاستسلام فاستسلم بلا مبالاة. بين ما عرفناش. عرفتي بحال داك النهاية ديال المغاربة ديال الأفلام، باق شاشة كحلة كمل مضماغك اللي بغيتي ديرو في داك الفيلم. فاهم؟ هذه هي الرواية ديال الأسود الكلاب. صافي مزيان. هذه هي رواية الأسود الكلاب. فاش غتحتاجها هذا الاخر هو من خصك تعرف اين فاصل، لانه المقطع اللي غيعطيوك يعني سياق المقطع داخل الروايه فين اين فاصل. وهنايا غندوز للمرحله الثانيه باش تعقلوا على الفصل. باش تعقلوا على الفصل غنديروا واحد اللعبه بسيطه مزيان، بحال اسئله سؤال نجاوبكم ونعرفوا شنو كاين. نسولكم على جوج ديال الحوايج مشتركه في الفصول. صافي هاد جوج ديال الحوايج مشتركه في الفصول بحال مثلا عطيوني كاينين غير جوج فصول فين وقعت فيهم الجريمه. شنو هما الفصول اللي وقعت فيهم الجريمه؟ شنو هما الفصول اللي وقعت فيهم الجريمه؟ 7-14. ثقف نفسك راك مثقف مزيان معلم. 7-14 عقلوا معايا.
الفصل 7 الجريمة الأولى اللي بغى محاولة قتل عليش ياك، و14 بغى يقتل رؤوف علوان. عاود معايا، الجريمة الأولى محاولة قتل عليش، الجريمة الثانية محاولة قتل رؤوف علوان. سجل عندك 7/14. يلا 7/14 تقيد في شي ورقة. 7/14 عندنا الفصل 7 الجريمة الأولى، الفصل 14 الجريمة الثانية. مزيان، أعطيني الفساد الجريمة الأولى والفساد الجريمة الثانية، وأنا غا بالعقل أفكر. وإلا كانت الجريمة الأولى في الفصل 7 فوقاش عرف راسو راه فشل في 8؟ ولا كانت الجريمة الثانية في الفصل 14 فوقاش عرف راسو راه فشل فيها 15؟ يعني 7/14 8 15. 7 الجريمة الأولى، 14 الجريمة الثانية، 8 فشل الجريمة الأولى، 15 فشل الجريمة الثانية. يلا 14 7/14 8 15. حرك السيلو قيد. 7/14 8 15. حسيت براسي بحال هكا نبيع البيض، هادي 16 هادي 17 هادي 15. صافي كنديرو هكا باش نبقاو عاقلين. علاش؟ لانه نهار ديال الامتحان غتبان لك الجريمه، خصك في دماغك اوتوماتيكمون غيبان لك جوج، يا اما 7 يا اما 14. ها علاش كنعلمكم هاد الطريقه، حقاش غتقول اهدا كاين غير جوج الجريمات، كاين في الفصل 7 وكاين في الفصل 14. صافي يعني دماغك كيعرف فين يمشي. صافي 7/14 8 15. مزيان، نزيدو شويه. عندنا الفصل الاول مع الفصل 18. 1/18. علاش 1/18؟ الا كان واحد خرج من السجن ف 18 استسلام. صافي سال الفيلم. واحد يلا بدا، يعني خروج من السجن 18 الاستسلام طبيعة الحال. صافي بقينا عاقلين معايا. يلا نعاودو. 1/18 7/14 8 15. واحد الخروج من السجن، 18 الاستسلام، 7 الجريمة الأولى، 14 الجريمة الثانية، 8 الفشل الجريمة الأولى، 15 فشل الجريمة الثانية. صافي 1/18 7/14 8 15. كتب. صافي مزيان. 1/18 7/14 8 15. مزيان، هاد الناس كاينه كتباتهم داكشي مقاد. 1/18 7/14 8 15. معلم معلمه. نزيدو. عندنا 4/6. شنو وقع في 4 وشنو وقع في 6؟ 4/6 شنو وقع في 4 وشنو وقع في 6؟ شنو وقع في 4 وشنو وقع في 6؟ 4 محاولة سرقة الفيلا ديال رؤوف علوان، و6 راه سرق السيارة ديال زابون نور. ويمكن لك تزيد معاها حتى 13 من سرق 10 الجنيهات من المعلم بياضة، من ياك المعلم بياضة. ولكن أهم حاجة 4/6. 4 مع 6. 4 السرقة الأولى من سرق من محاولة أنه يسرق الفيلا د رؤوف علوان، والسرقة الثانية هو السيارة ديال زابون نور. صافي يلا نبداو باش ما يتخربقوناش. 1/18 4 6 7 14 8 15. حد دار وقفنا هنا هكا، وقفنا ياك. صافي ماشي اللي كتبنا. 1/18 4 6 7 14 8 15. 1/18 4 6 7 14 8 15. 1/18 4 6 7 14 8 15. 1/18 4 6 7 14 8 15. 1/18 4 6 7 14 8 15. 1/18 4 6 7 14 8 15. 1/18 4 6 7 14 8 15. 1/18 4 6 7 14 8 15. 1/18 4 6 7 14 8 15. 1/18 4 6 7 14 8 15. 1/18 4 6 7 14 8 15. 1/18 4 6 7 14 8 15. 1/18 4 6 7 14 8 15. 1/18 4 6 7 14 8 15. 1/18 4 6 7 14 8 15. 1/18 4 6 7 14 8 15. 1/18 4 6 7 14 8 15. 1/18 4 6 7 14 8 15. 1/18 4 6 7 14 8 15. 1/18 4 6 7 14 8 15. 1/18 4 6 7 14 8 15. 1/18 4 6 7 14 8 15. 1/18 4 6 7 14 8 15. 1/18 4 6 7 14 8 15. 1/18 4 6
صافي غاديين معايا؟ بس بقاو عاقلين الفصول عندهم علاقة بعضياتهم، بقا لكم في الدماغ ديالكم. مزيان. عندنا واحد الفصول توام حدا حدا، عندهم نفس الفكرة باختلاف بسيط. شكون اللي لقاهم؟ حدا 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 حدا، شكون هما؟ حدا حدا 10 11 بصح مزيان، برافو عليكم. 10 11. عندنا 10 استرجاع ذكريات الخيانة وطلب البدلة من طلب يعني القماش من نور بخياطة البدلة. و11 استرجاع ذكريات الطفولة وعودة نور منهكة من الضرب. 10 كان كيسترجع ذكريات الخيانة، ولكن 11 استرجاع ذكريات الطفولة. 10 طلب منها البدلة، و11 رجعت واكلة الدق. يلا نبداو من الأول. 1 18 4 6 7 14 8 15 10 11. صافي نعاود. 1 18 4 6 7 14 8 15 10 11. نزيدو. مزيان راكم غاديين معايا. 1 18 7 14 8 15 4 6 10 11. عندنا واحد الفصول بيناتهم واحد العلاقة شوية. عندنا جوج مع 17. علاش؟ جوج كان أول مرة غادي يمشي لعند الشيخ الجنيدي، ولكن 17 كان آخر مرة فين، كان آخر مرة هرب، مشى عندو نعس عندو آخر ليلة، طق هي فين تشد، من بعد صافي تشد. يعني جوج 17. يعني جوج غادي يمشي أول مرة لعند الشيخ الجنيدي، و17 كانت آخر مرة عند الشيخ الجنيدي. صافي. إذا نبداو. تلقاكم بحال دابا الحماق كتعاود مع راسك. 1 18 7 14 8 15 10 11 4 6 جوج 17. تلقى شي واحد كيعاود هكا وديك ما باغي تولي كتبيع البيض. صافي. مزيان. بهاد الطريقة خاصك تكون تقريبا راك ساليتي واحد 40 حتى ل 50%. شنو غيبقى لك؟ غيبقى لك تضبط جوج ديال الأمور: القوى الفاعلة الآدمية يعني الشخصيات، وهنا قسمهم ثلاثة ثلاثة. ثلاثة نسولكم شكون هما الثلاثة اللي مع رؤوف مع سعيد مهران، وثلاثة اللي ضده. ثلاثة اللي مع سعيد مهران عندك نور، المعلم طرزان، الشيخ الجنيدي، هادو ثلاثة معاه. والثلاثة الأساسيين اللي ضده شكون هما؟ عليش، نبوية، ورؤوف. ثلاثة ضد ثلاثة. نقدروا نحطوا واحد الشخصية في الوسط. شكون هي الشخصية اللي نقدروا نحطوها في الوسط؟ دابا عرفنا ثلاثة هنا ثلاثة هنا. شكون هي الشخصية اللي نحطوها في الوسط اللي حتى هي شخصية رئيسية بالنسبة ليا؟
دابا ها هما ثلاثة هنا. سناء، مزيان. أم فاتين ولا شي حاجة. سناء، فوالا. سناء غادي نحطوها في الوسط. علاش؟ سناء ابنة سعيد مهران من نبوية، حين عاد لاسترجاعها بعد خروجه من السجن جفلت منه، يعني ما عرفاتوش ولم تعرفه، فحز ذلك في نفسه وهو الذي يحلم بالعيش معها. لذلك فهي تشكل موضوع نزاع بين سعيد الأب الطبيعي وعليش الأب المزيف الذي أفرزته الخيانة. هي رمز للبراءة المغتصبة أو المغتصبة، هي كترمز للبراءة. صافي مزيان. غتقول لي فاش غينفعوني هاد القوى الفاعلة الآدمية؟ هو أنه كاين واحد السؤال في الامتحان، دابا هما الأسئلة الامتحان كتحط بحال هكا، كيعطيك السؤال الأولاني مثلا هي المقدمة، وضع يعني الرواية في سياقها العام. السؤال الثاني كيقول لك مثلا وضع المقطع في سياقه داخل الرواية، يعني قلنا في أين فصل. السؤال الثالث يقدر يعطيك القوى الفاعلة الآدمية. القوى الفاعلة الآدمية هي بحال هكا، يقول لك مثلا الفصل، مثلا تخيل معايا الفصل الثاني، شنو هما القوى الفاعلة اللي كانوا في الفصل الثاني؟ جوج اللي هما، تخيل دابا حطيت لك امتحان وفيه حوار ما بين الشيخ الجنيدي وسعيد مهران، راه القوى الفاعلة اللي كاينه في ذاك الفصل راه سعيد مهران والشيخ الجنيدي. فغتقول من بين القوى الفاعلة الآدمية نجد سعيد مهران وهو بطل قصة وكذا وكذا، وتعطيني معلومات عليه. ونجد أيضا الشيخ الجنيدي وهو رجل متدين كان يخصص بيته للذكر والصلاة وتجمع معهم علاقة روحية وكذا. هذا هو الجواب على السؤال، ولكن خص معلومات بطبيعة الحال، ماشي تقول له ما هذاك وتسهلها. يا إما غيعطيك هذا السؤال هذا، يا إما غيعطيك القوى الفاعلة الغير الآدمية. ملي كنقولوا القوى الفاعلة الغير الآدمية بقوة العيا كنت غنعس. عندنا القوى الفاعلة الغير الآدمية بحال الخيانة، بحال الفشل، بحال المطاردة، بحال الندم. هادو قوى فاعلة غير آدمية خصك تهضر عليهم. كيقول لك مثلا هضر لي على الفشل باعتباره قوة فاعلة غير آدمية، خصك تقلب على الفشل. من دابا توجد على الفشل شنو غتقول؟ ونرى أن الفشل لازم سعيد مهران من بداية الرواية، بحيث فشل في استرجاع من؟ ابنته سناء، ثم فشل في سرقة رؤوف علوان، ثم فشل في الجريمة الأولى، ثم فشل في الجريمة الثانية، ثم فشل في الهرب. واش شحال عندك الفشل؟ والرواية عامرة فشل، كاين غير الفشل في الفشل في الفشل، تفشلنا معاه. فهمتوا؟ هذه هي القوى الفاعلة الغير الآدمية. ولا تلقى لا ما ماتش في الاخر بطبيعه الحال، ما عرفناش، يعني ماشي في الفيلم دايرين ما دايرينش، في الروايه استسلم بدون مبالاه. صافي، وفي الاخر كيقول لك دير الخاتمه ديالك. هادشي اللي كاين في الامتحان. تمشيو للامتحان، هاد الاسئله اللي غتلقى يا اما القوى الفاعله الادميه، يعني عطيني البني ادم والعلاقه بيناتهم، والقوى الفاعله الغير الادميه مثلا بحال الفشل، الندم، الحب. اه جاو قال لك هضرنا على الحب، هنا لقاو بانه كان كيبغي نبويه، وهنا غنلقاو نور كانت كتبغيه ولكن هو كيبغيهاش، حب من طرف واحد. يقدر يعطيك الانتقام، غنلقاو الانتقام من الاول، ولا الدور د الخيانه، ولا الانتهازيه. الانتهازيه عندها علاقه برؤوف علوان، يستغلوا، او الكراهيه، او المسدس، او الكلاب. الكلاب قوى فاعله غير ادميه. وكاين هنا خاص كاين كلاب ادميه حقاش كيشتم في الروايه.
بعض المرات نعتهم بالكلب إلى آخره، هي غادة. صافي، هذه هي رواية لص والكلاب، هادشي اللي خصك تعرف فيها. إلا شفتو الامتحانات هادو هما ديال رواية لص والكلاب بسيطة. دير مقدمة، موراها الإشكالات، ومورا بحال هكا تبقى تجاوب على الأسئلة بطبيعة الحال بطريقة ممنهجة، والخاتمة ديالك صافي. هي رواية لص والكلاب. صافي متفقين. والشباب، نشوفكم إن شاء الله في مباشر آخر بالتوفيق والنجاح لكم إن شاء الله.